اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ازيكم يا حبايب قلب، عاملين ايه؟ اول حاجه كده انا زعلانه منكم، خصماكم. الفيديو بتاع امبارح اللي انا منزلاه بتاع الخبيث جايب 300 مشاهده و6 لايكات. ينفع كده يا حبايب قلبي؟ بالله عليكم، انتوا عارفين ان انا ما بستفادش من اللايك، بس اللايك بيودي الفيديو يعني بينقله في حته ثانيه، انتوا فاهمين؟ عشان انت وغيرك تشوفوه. ماشي يا حبايب قلبي، يلا بقى نبدا الاكله بتاعتنا او الوصفه بتاعتنا النهارده. هنعمل مع بعض ايه؟ الكبسه السعودي. ماشي يا حبايب قلبي، مش عارفه انتوا شايفين كده ولا لا. شوف كده يا يوسف الحاجه باينه؟ لا. طب ماشي، هات اللحمه بتاعتنا بقى كده وهات الحاجه. لا. انا جايبه بقى يا حبايب قلبي النهارده حته لحمه للكبسه جميله، ماشي، صغيره وزي العسل كده وبتستوي على طول وحلوه قوي يا حبايب قلبي. كنت وطي التليفون بس عشان هترجع تعمل طبعا مش لازم انت وشك باي. طيب ماشي يلا. اهو يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين اللحمه بتاعتنا دي اهي. الحته ديت والله ما انا فاكره الراجل كان الجزار بيقول عليها امبارح ايه كده. المهم دي بتاعت الكبسه او بتاعت الحاجات ديت عشان بتستوي على طول. ماشي يا حبايب قلبي، بس احنا بقى عايزين ايه؟ نصغرها مع بعض شويه علشان تستوي، وعلشان انتوا عارفين ان هي ايه هتتعمل في الكبسه. بس انا عاوزه بقى اعملها الاول، اسلقها عشان اخد منها الشوربه بتاعتها او المرقه بتاعتها، علشان اعمل اسقي منها الرز اللي هو الرز البسمتي، واخد منها شويه اعمل لسان عصفور. ماشي يا حبايب قلبي، هو اهو زي ما انتم شايفين كده. احنا عندنا الطبخه ديت او الاكله دي العرب بيعملوها هنا وعيالي بيحبوها قوي هنا يعني. اهو ماشي، ما علينا، بس اصبروا برضه عشان السكينه برد. اهو ماشي، حتى مش مشكله تتقطع، فتحناها اهو. خلاص كده يا حبايب قلبي، اهم حاجه ما تنسوش اللايك بالله عليكم. اهو زي ما انتم شايفين حته لحمه زي العسل وجميله اهو. خلاص ماشي اهو، وغسلاها ومية مية، وانا اشوفها كمان معاكم مره. في الوقت ده بقى هنسيب الميه متولع عليها كده ونحط نحط الحله بتاعتنا على البوتاجاز ونحط فيها الميه بتاعت اللحم. ماشي يا حبايب قلبي. البوتاجاز باين يا محمد؟ مش شايف. لا، دي الميه بقى يا حبايب قلبي اللي هنسلق فيها ايه؟ اللحمه بتاعتنا. وفي نفس الوقت انا فاتحه على الميه برده الشفط كمان، شفه مكان ايدينا ومكان السكين. الميه بتاعتنا هنحطها على البوتاجاز بقى كده ايه علشان نولع عليها عشان نسلق اللحم. اهو يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين الميه بتاعتنا قربت تغلي. ثانيه واحده اصل اللي بتاع انطفى. اشغل من الزرار ان هو يا يوسف. اهو يا حبايب قلبي الميه بتاعتنا غلت زي ما انتم شايفين اهو. كنت بس ايه بظبط الاضاءه. ننزل بقى باللحمه بتاعتنا ماشي زي ما انتم شايفين كده، قبل ما ننزل بقى الطماطم والبصله والبهارات والحاجات بتاعتنا دي كلها، عشان لو في حاجه مش لطيفه ولا كده ايه نحش، ما نرجعش تاني نقول يوه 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 ولا كده. هتبقى كل حاجه ايه جاهزه وظريفه ولطيفه قدامنا كده. ايه يا يوسف انا بصور وقت طنط. نعيم ولا صامت؟ اه نعيم. نعيما البتاع ده ماشي. بتصوروا بالزمان. انا بصور يا يوسف، اسكت. زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي، يوسف ابن الجيران نازل من فوق يقول لها نعيما يا طنط. ما تقولوش طنط شغاله حلاقه. وانا يوسف تامر اهو. وبقول لكم وانا يوسف تاني. ماشي يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين كده بقى، نزلنا اللحمه بتاعتنا في الحله اهو. يا رب بس تكون كل حاجه ايه واضحه وباينه وحلوه كده. خلاص يا حبايب قلبي كده ايه حطيناه اهوت زي ما انتم شايفين. انا مش هوصف لكم يعني عشان تشطروا زي العسل وعارفين كل حاجه. هنا بقى الايه الجزر والطماطم والبصله بتاعنا ايه هننزله زي ما انتم شايفين كده برضه. ماشي. محمد راح معايا يوسف. الورق اللوري احنا مش هنحط حاجات يعني كتير على اللحمه برضه علشان الرز بتاعنا. دي الفلفل الاسمر. روح
رحتوا انتخبتوا يا ولاد ولا لسه؟ اللي ما انتخبش يروح ينتخب. قولوا صدق. اهو. ودي برضه بهارات للحمه اهو. كبانه على البوتاجاز. ينفع كده يا ولاد؟ اهو يا حبايب قلبي. نسيب بقى اللحمه بتاعتنا ديت. سامحوني سامحوني. نسيب اللحمه بتاعتنا بقى كده تغلي وتستوي وتتروق عليها كده. ونلم الحاجات بتاعتنا اللي احنا بهدلناها. ماشي يا حبيب قلبي. نمسح بس عارف البوتاجاز بتاعنا كده عشان يبقى شكله نضيف وزي العسل اهو. ونشوف بقى هنعمل ايه تاني. اما اللحمه بتاعتنا بقى تقرب تخش في السوا خلاص نكون بقى جهزنا الرز بتاعنا، جهزنا الحاجه بتاعتنا كده مع بعض يعني اهو. هي الكبسه دي بتبقى حلوه قوي وبتبقى طعمها جميل. هي الناس بتعملها بفراخ بس انا مش هاكلها. لو عملتها بفراخ مش بحبها اصلا. انتوا عارفين ان انا مش قد كده في الفراخ اللي هي البيضه او الوزاره دي. فقلنا بقى نعملها باللحمه عشان تبقى حلوه. الحله بقى يا حبايب قلبي اللي كان فيها اللحمه والحاجات ديت بقى نروق الحوض بتاعنا كده قبل ما نشتغل زي ما انتوا شايفين كده. نشطف بس الحله بتاعتنا علشان لما يكون البوتاجاز بتاعنا شغال يكون كل حاجه نضيفه حوالينا وتبقى كل حاجه رايقه. والسكينه كمان اللي قطعنا بيها. الحته ضيقه وحشه يا ولاد برضه. ما حسيتش ان المطبخ بتاعنا ضيق الا لما جبت الحامل ده. كنت الاول عشان الاولاد بيقفوا يصوروا ليا فكنت يعني بيعرفوا يسلكوا نفسهم شويه. فالحمد لله رضا. احنا في نعمه. احنا احسن من غيرنا والحمد لله والشكر لله. يا رب يدومها نعمه. الكيس ده بقى يا حبايب قلبي بلم فيه بقى الحاجات اللي بتتبقى مننا على الحوض. كل شويه كده ننزل كيس. محمد بيقول انت مش وراك الا الكيس يا ماما. قلت له انا اعمل ايه يا ابني؟ مش بحب احط جردل عشان ما يلمش كده وما يبقاش حلو. بحطه بقى زي ما انتوا شايفين كده. اللهم صل على النبي. ساعه ما بنخلص بقى بنقوم مخلصين الدنيا. اهو يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين بقى اللحمه بتاعتنا استوت اهيت والشوربه بتاعتنا اهيت اهو زي ما انتوا شايفين كده. كل حاجه خلصانه اهيت. هنولع بقى على بقى الحله بتاعتنا عشان نعمل مع بعض بقى الرز البسمتي او الكبسه بتاعتنا زي ما انتوا شايفين كده. اللحمه استوت بقى والشوربه بتاعتها بقت جميله وزي العسل عشان ناخد منها بقى نسقي الكبسه. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط بقى شويه الزيت في الحله. طبعا انتوا شايفين الحله. ثانيه واحده. انا عاوزه كل حاجه تبقى واضحه قدامكم كده. يا حبايب قلبي كده وضحت لكم الدنيا اهي ماشي. الزيت بتاعنا متولع عليه والبصله بتاعتنا متقطعه. هننزل بقى في قلب الزيت كده اهو ماشي. ونشوح بقى البصله بتاعتنا حبه كده. دي الطريقه بتاعتي انا في الكبسه بقى يا حبايب قلبي او في الرز البسمتي او كده يعني زي ما تسموه. بس احنا عندنا هنا في سينا بيقولوا عليها كبسه عشان بيعملوها عندنا في الافراح يعني. وبيسقوا الرز بس بيخلوا رز ابيض بقى يا حبايب قلبي مش بيخلوه اصفر. استنوا نعلي النار بتاعتنا شويه. بيخلوا الرز ابيض وبيسقوا بقى الشوربه بتبقى طعمها جميل. الاكل بتاع العرب والله بيبقى حلو قوي يعني اهو. بس نحمر البصله بقى بتاعتنا يعني مش نحمرها قوي. هي لسه بيضه زي ما انتم شايفين اهو. وهنا بقى الحاجه بتاعتنا بتاعت الرز
اهو يا حبايب قلب اللحمه بقى بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده، انا شلتها من الشوربه اهو، والبصله بتاعتنا قايمه تحمر كده اهو. قبل ما نحط الكاري والحاجات بتاعت اللحمه بتاعت الكبسه هننزل باللحمه بتاعتنا اهو زي ما انتم شايفين كده، ونقلب بقى ايه اللحمه بتاعتنا مع البصله، نديها تشويحه جميله كده الاول زي ما نكون بنحمرها، زي ما نكون بنلوحها في الزيت او في السمنه بتاعتك اللي انت عاوزاه. يا سلام بقى في الطريقه ديت لو عندك سمنه بلدي كنت تحطي منها بقى التتوبه تحفه، بس انا ما عنديش سمنه بلدي اهو زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. حاجه بسيطه بس كده، اللحمه بتاعتنا ايه تشرب حتى من البصله وتبقى البصله معسله زي ما انتم عارفين، وتخلي ايه اللحمه بتاعتنا حلوه. جربوا بس الطريقه بتاعتي ديت حلوه والله العظيم، جميله جدا يعني، تبقى حلوه خالص. في اللحمه بتاعتنا شايفين مستويه ازاي اهي زي ما انتم شايفين بتتكسر بالمعلقه الواحده اهو. انا عاوزه اقرب لكم على قد ما اقدر عشان ايه يبقى الامور واضحه معاكم وحلوه كده اهو كده. خلاص يا حبايب قلبي، في الوقت ده بقى كده نقول نازلين بقى بايه بوحده اللوم بتاعتنا ماشي، والقرفه وورق اللوري والخلطه بتاعت ايه الرز البسمتي. خلاص يا حبايب قلبي اهو. احنا مش هنحط بقى ملح في الحاجه بتاعتنا ديت علشان ايه الشوربه بتاعتنا متملحه زي ما انتم عارفين اهو، بس برضو اللحمه بتاعتنا تشرب من الخلطه كده مع البصله قبل ما ننزل عليها بالرز بتاعنا وبالحاجه زي ما انتم شايفين كده حبايب قلب اهو. خلاص الرز بتاعنا مغسول انا مش نقعته بقى، انا عملته بميه سخنه، غسلته بميه سخنه علشان ايه مش بحبه يتنقع قوي يعني، كاي رز ولا اديك حتى اديك مبسوط تاكل معانا كبسه يا رب. بس بقى اللي وصل لعندي هنا كده يحط اللايك والاشتراك، واهم حاجه اللايك يا حبايب قلب علشان ايه يرفع الفيديو اهو. الرز بتاعنا زي ما انتم شايفين كده. حاضر يا يوسف انا بصور، بس بقى شويه دول اهو عشان الرز البسمتي غالي زي ما انتم عارفين، وخساره كده كده يترموا يعني اهو. ماشي يا حبايب قلبي، نقلب بقى الرز بتاعنا الخلطه الجميله ديت باللحمه بتاعتنا اهو كله مع بعض كده زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. شوفوا بقى، شوفوا الحلاوه والجمال، طبعا انتوا شامين الريحه اهو زي ما انتم شايفين كده. نهدي بس النار بتاعتنا شويه لما ندي الرز بتاعنا التحميصه الحلوه كده مع الخلطه الجميله دي، مع اللومي مع اللحمه مع الورق اللوري مع كله ايه مع بعضه كده. انا حاسه بقى ان هو عاوز شويه كمان، وانا لسه عندي شويه متبقيين اهو هحطهم عشان يبقى اللون بتاعه اصفر وجميل وزي العسل كده. خلاص يا حبايب قلبي، شوفوا بقى حته اللحمه بتاعتنا، شوفوا ما خدت تلوحه كده مع الخلطه عاد شكلها جميل وزي العسل اهو. في نفس الوقت بقى نكون ايه الشوربه بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده سخنه اهو، وننزل بقى. شوف الشوربه بتاعتنا ما شاء الله اهو، شايفين يا ولاد الجمال والحلاوه اهو. الكبسه دي بتبقى تحفه، وبالذات في الشتاء بقى يا حبايب قلبي تعملي الحله بقى بتاعت الكبسه بتاعتك كده يا سلام، وتقومي مفضيها بقى سخنه كده. انتوا عارفين هي بتتاكل سخنه هي او المبكبكه والحاجات دي اهو زي ما انتوا شايفين كده. بقى ايه الميه بتاعتنا او الشوربه بتاعتنا لازم تكون سخنه معانا علشان تقوم الحله بتاعتك على طول او الكبسه بتاعتك على طول. هي كده لسه عايزه شويه شوربه، هنزودها كمان ايه شويه شوربه بقى. هو ده كل الموضوع يا حبايب قلبي، ولا اكتر ولا اقل، وما بتاخدش سوا كتير وما بتاخدش شغل كتير اهو زي ما انتوا شايفين كده. بقت زي العسل وزي الفل وجميله اهي، تستاهل بقك، واللون بتاعها ايه حلو اهو. نحط لها كمان ايه كرنب شوربه او كبشه شوربه.
خلاص بقى، وساعة ما تقرب تغلي او تشفشف معانا ماشي يا حبيب قلبي، نقوم بقى مطين عليها وسايبينها تتردد عشان تبقى حلوه وجميله وتستاهل بقكم، وما تشوفوها كده تفتح نفسكم وتقوم حاطين لنا اللايك. ماشي يا حبيب قلبي، اللي وصل لعندي الليموناته ديت يحط اللايك للليمونات. خلاص. وشوفوا بقى مندوب الحدق بتاعه مظبوط ومية مية، عشان انا ظابطه الحدق بتاع الشرب. ما هغطي عليها بقى يا حبايب قلبي، وما تقرب تنشف هوريها لكم برضه. يا حبايب قلبي بقى كده، تعالوا ما نشوفها مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. شفتوا بقى ما شاء الله اهو، شفشفت وبقت زي العسل اهو. نوطي عليها بقى كده تتردد علشان تبقى مية مية. يا اشرف صوتك شويه يا حبايب قلبي، ريحتها والله العظيم قلب الدنيا ماشي. نوطي عليها بقى شويه كده تتردد، عشان كده احنا معليين عليها خالص، عايزينها تتردد براحتها. وفي نفس بقى الوقت نعمل شويه لسان عصفور في الحله بتاعتنا دي اهو ماشي، عشان اللي عاوز بقى يشرب لسان عصفور في ريح الكبسه تبقى براحتهم طالما الحاجه موجوده. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حبيبي كفايه كده، وسهله وبسيطه الكبسه بتاعتنا، ما خدتش وقت وريحتها حلوه واكله بتدفي، ويعني تغيير بدل مثلا ما الناس تعمل اللهم صل على النبي لحمه على طول وكده بشوربه او كده، تغيير برضه. انا بحب اعملها كده مع المكرونه زي المبكبكه، والكبسه دي برضه بتبقى حلوه يعني. الاكل عاوز التغيير والشتاء عاوز التغيير وكده يا حبايب قلبي. بين ده اخر اللي بتاعي يا ولاد اللي بتاع الحمل دي لسه جاي جديد وانا مش عارفه له، وبتعامل معاه بقى بحذر. خدتوا بالك يا ولاد، شجعوني كده ان انا ما عدتش اوقف تصوير تاني واصور على طول. والله العظيم اللي بخليني ما بصور انا قاعده فاضيه، واللي ما بخليني ما اصورش ان المشاهدات بتبقى ضعيفه. والحمد لله الفيديو بتاع امبارح انا كان جايب مشاهدات بس اللايكات قليله خالص، 6 لايكات ينفع يا ولاد اهو. ساعه ما شفتوه قلت يو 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 ايه ده يا ولاد، 6 لايكات يا النيل اهو. لا لموا بقى الصحاب والحبايب وحطوا اللايكات لاختكم، شجعوا اختكم كده عشان نتشجع مع بعض ونعمل حاجات حلوه. والشتاء داخل زي ما انتم عارفين لسه ولسه كمان، وهنصور وباذن الله يبقى زي العسل مع بعض. بس اهم حاجه تحطوا اللايك والاشتراك اهو. اللي مش مشترك في القناه كده عاوزين بقى نقفل ال2000 مشترك يا ولاد. والله القناه بتاعتي ديت يعني مش عارفه مالها، كيف عيانه ولا ايه، ربنا يشفيك وخش عنها اهو. شفتوا بقى يا حبايب قلبي لسان العصفور بتاعنا احمر وبقى جميل زي العسل اهو. كل ما تغمقي لسان العصفور بتاعك يعني مش تغمقي تحرقيه يعني، عشان الشوربه بتفتحه، خلي بالكم يعني الشوربه بتفتحه يا حبايب قلبي. وكده الغدا بتاعنا الظريف اللطيف العسل خلص ماشي. نتغدى بقى كده ونغسل البوتاجاز غسله محترمه ونغسل الوعي بتاعتنا واهو. حاجه بسيطه وسهله واكله شتويه وكلها حنيه وكده اشرب اهو. بقى الشوربه بتاعتنا بلسان العصفور، بس خلي بالكم يا ولاد عشان ربنا يستر. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط بقى شويه شوربه محترمين كده علشان لسه لسان العصفور هيشرب واستوى مبقاش تخين معانا كده ووحش. الشوربه اللي كلها جزر وبهرزه زي العسل دي اهو يا حبايب قلبي. حته جزر نزلت مش مشكله. يستوي بقى براحته
وبرده مش هحط له ملح ولا هحط له اي حاجه علشان الشوربه بتاعتي مظبوطه. انا ظبطها من الاول خالص قبل ما احط الشوربه بتاعت الكبسه. يبقى ده حله اللسان العصفوريات والكبسه بتاعتنا ايه باللحمه. تعالوا بقى نبص عليها كمان بصه كده قبل ما نطفي الكاميرا بتاعتنا. يا حبايبي، يا رب تكون بس ايه واضحه كده وباينه. شفتوا بقى يا حبايبي ما شاء الله حته اللحمه بتاعتنا. شوفوا دايبه دب اهي، شوفوا دايب اهي يا حبايبي اهي زي ما انتم شايفين كده. ولا نحرم عيالنا من اكل السعوديه اهوت، ولا من اكل الناس الحلوه كده اللي زيكم يا حبايب قلبي. وشوفوا الرز بتاعنا مفلفل وعامل ازاي اهو، بيجري جري كده. اهم حاجه تجيبي نوع الرز يكون نوع حلو زي ما انتم شايفين. احنا عندنا هنا عطاره في سينا في راس سدر دي، عطاره حلوه قوي قوي، ريحه البهارات بتاعتها جميله، وتمشي تنفدي في الشارع كده تشم ريقها. لايك اللايك اللايك اللايك. اما نيجي نغرب بقى اجي لكم تاني. اهي يا حبايب قلبي اهي يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين الكبسه بتاعتنا بقى اهي. يا سلام يا سلام يا سلام، نار نار يا ولاد. زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله ما شاء الله عليه وعلى ريحتها. ثانية واحدة يا ولاد عيال. شوفوا بقى يا حبيب قلبي اهو ما شاء الله. هتستوي ازاي كده مع بعض. شوفوا سخنة نار اهو. شفتوا بقى دي الكبسة بتاعتي يا حبيب قلبي اللي انا بقول لكم عليها. شوفوا حاجة جميلة من غير زواق ومن غير اي حاجة خالص كده اهو. انا فضيت قدامكم الحلة زي ما انتم شايفين كده اهو. ماشي يا حبايب قلبي. ثانية واحدة استنى يابا اهو. هذا الفلفل الحراق ده لازم أن يكون ايه معانا في الموضوع. شوية الليمونات بقى كده عشان يا سلاي اهو زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي اهوت. ودي لسان العصفور بتاعنا بهذا الشكل الجميل وهذا الوضع الاجمل. ماشي اهو. تستاهل بقى ايه بقكم يا ولاد تقول هم على طول. ماشي اهو. حطوا بقى اللايك للصينيه الجميله دي. مع السلامه. شوفوا الشوكه روحوا انتخبوا يا ولاد.